تجربتي مع اكله الزفيطي في ولاية المسيله. خطره واحد من صحابي عرضني في المسيله باش ناكل اكله الزفيطي. انا مع الاول كنت متحمس بزاف باش نسييها. الحاجة الاولى باش تاكل الزفيطي لازم تكون عندك قواعد وقوانين تمشي عليها، ما تقدرش تاكل هكذاك normal. الحاجة الاولى الطبق، كون دير الزفيطي في صحن الزجاج اقسم بالله غير تبهديله حمراء. انا للوهلة الاولى كي شفت الطبق خلعت. imaginez واش قال لي السيد، كل هذا كملوا ودوك نجيب لك ال deuxième. واش من deuxième صاحبي؟ انا هذا وحده ما على باليش كيفاش ندير معاه، راني غير نتهاوش معاه. بصح خاوتي درت واحد الغلطة لا يغفر لها. قلت له للسيد هات لي مغرفه حديد ناكل بيها. تخنزر بيا هكذا وقال لي وش بيك انت؟ او الزفيطي ما يتكلش بالمغرفه حديد، لازم مغرفه حطب. OK لا تفهمني غلط، هلا ناكل بالمغرفه الخشب مثل ما بدك. خاوتي غير تضرب المغرفه الاولى تدوخ. وين جاي الدار منا؟ ايه روح من كمية الحار اللي فيه تشعل غابة. قلت له خويا معليش نصبر شوية يبرد الزبيطة وناكل. زاد تخنزر لي، ايش بيك انت؟ او هذا البنة تاعو كي يكون سخون كل.